خير شوفي؟ بالمستشفى؟ خير؟ شفيق أفندي اجته جلطة دماغية وبين الحياة والموت؟ يبعت لي حمى عليه. الحمد لله. وبعدين يا فريد، لإمتى؟ لإمتى رح تضلك جبان؟ بعدين يا فريد طلع المارد اللي جواتك، طلع فريد القبضاي اللي جواتك. فيق يا فريد، يا فريد فيق، فيق يا فريد، يا فريد فيق، فيق. شو في؟ لا تفيقني. ما عم فيقك، عم فيق فريد. مع مين مع مين عم تحكي؟ لك مع فريد، فريد. عم فيق فريد، عم بحكي مع فريد. مين فريد؟ أنا. كل إنسان في جواته شخصيتين، شخصية ضعيفة وشخصية قوية، أنا عم طلع فريد القوي. عم طلع فريد القوي. طلع؟ لا لساته عم يطلع بس. ما ارجع عند نفس؟ ارجع عند نفس.